اجلو راه باغي يأذن المغرب. الطبلة راها واجدة، تاني الحليب راه واجد، واناني واجدة الماكلة. انا نحسب من 3، 1 2. أذن. شكون دله جاينا في ذا الوقت؟ يا ربي لما تكونش ديك جارتنا فاطمة. رمضان كريم، قلت نجي نفطر عندك اليوم. مالكي؟ والو، مرحبا بك، دخلي. صاي بدات المشاكل. الله يا ربي فوت هاد اليوم على خير مع جارتنا فاطمة وخلاص. مريم هاتي نعاونك، راها السلاطه في الفرجيدان، روحي خلطيها. وين راه الملح؟ هذا ولا هذا؟ انا صاي ندير من هذا والله يعاون. فاطمة واش راكي ديري؟ سمحي لي، بالغلطه ضربت الكاس بيدي وطاحت تكسر. صاي بدينا في تكسر الماعين. ماما جري المقله طفي في الساعة. ما مشعله على المقله وما تقابليهاش. واش هاد الريحة؟ اوف ريحه الحريق. اي شوفوا خاصنا نحبسوا هاد المراة عند حدها. صح كيفاش؟ نقولوا لها التيلي ونقولوا لها ريحي في الصالون. والو نرسلوها تجيب لينا حاجة من السوق. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن شكون دار السكر في السلاطه؟ وقيلا غلطت ودرت السكر بدل الملح. اوف هذا بتهبلنا. اصحاب الماعين ينوضوا. واش فيا تورت اشراق حشكا ماني بانوض ونكون البنات. قصدي لا ريحي ما تعيش راسك. ولا نقول لك حاجة، روحي جيبي لنا الزلابيه والصيقال من الحانوت يا صاح. وتمت المهمة بنجاح. yes. واخيرا تهنينا منها.